عندي الحالة هنا في بالقطيع يشكون من انتفاخات وتورمات بالوجه. فلما فحصت على الحالات وش لاحظت انه في خراج بالمكان هذا. بعد ما نظفت الخراج والجرح صار نظيف، قلت لهم ودي اشوف المعالف، او اكيد في شيء آلة حادة داخل الحظيرة تسبب الجروح هذه. فلما يصير في جرح هنا يتحول الى خراج، فبنعرف وش الاشياء اللي حادة بالشبك اللي تسبب مثلا الخريج. عندنا مثل هذا ادوات الحادة هذه تسبب خريج، تسبب جروح، بعدين تحول الجروح هذه تحول الى خريج. الاسيام هذه داخل الشبك لازم تثنيها ولا تكون قريبة تكون برا. مثل السيم هذا الآن هذا يعتبر خطر، هذا يمكن يشق جلد، ممكن يحدث جرح بالحيوان. لابد تكون المكان كله نظيف، ما في أي أسيام بارزة، ما يكون في أي شيء حاد داخل المراح، لازم تزيله لأنه يسبب جروح. الجروح هذه تتحول إلى خراجات. بصور لكم المعالف تشوفون الآن وش أسباب الجروح اللي ظهرت عندنا تكون عند الخراجات في المكان هذا. صباح ومساء يا فارس.